السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم يعني جيت نتكلم لكم عفوا على واحد الحبوب اللي ديجا تكلمت عليهم في القناة. يعني رجعت لتحت اللور، يعني في سميتو غادي تلقاو انني كنتكلم على يعني نفس الحبوب، غير هو اللي خلاني نتكلم عليهم. هاد الحبوب اللي هما ديكسون. هاد الحبوب هادو اللي كيتباعوا عند العشاب او العطار او لا هادوك التاجرات تيبيعوا يعني الحاجات اللي ديال زياده في الوزن ولا اللحسه ولا المهم. كاينين البنات كيبيعوا بحال هاد المسائل هادو. المهم هاد ديكسون هذا اللي شفت يعني بزاف ديال البنات صراحه داروه، استعملوه، وكنعرف حتى بنات كيبيعوه وكيتخاد بكثره لانه فيه داك الماده اللي كاينه في دردك. غير هو اللي خلاني انني نتكلم عليه هو واحد اليوتيوبرز بلا ما نقول نذكر الاسم ديالها، يعني غير هكا كنبقشش في اليوتيوب وانا ندخل وانا نلقاها يعني كتكلم، يعني ديجا حاطه فيديو هذا شي 6 موا ولا المهم كتر، حاطه فيديو بلي كتقول الطريقه الصحيحه ديال استعمال ديال هاد الحبوب هادو. اللي غادي انه الناس بالنسبه للبنات اللي ما عارفينش هاد ديكسون، يعني كاين بزاف ديال البنات يعني ما مازال ما عمرهم دخلوا ولا بحثوا على هاد المسائل هادو، عاد كيقلبوا على شي حاجه كتغلط. فالمهم هاد الحبوب هادو راه غادي نحطهم دابا نيت في القناه، غير يكملوا الفيديو معايا راه غادي تشوفوا. المهم كما قلت لكم البنات، حاطه باللي الطريقه الصحيحه ديال الاستعمال ديال هاد الديكسون هذا. يعني قالت لكم غير كما كتشوفوا معايا هما هادو، لكن كاين في صوره اوضح. غير بالنسبه لهاد اليوتيوبرز هادي اللي هي هادي كتبات انها الطريقه الصحيحه ديال هاد الاستعمال ديال هاد الحبوب، وانها يعني كيتخاد هكاك، يعني من وراء الفطور، من وراء الغداء، من وراء كدا كدا كدا. فهاد الحبوب هادو يعني صعاب على المعده الصراحه. ها هما كما كتشوفوا معايا، هذا هو حبوب ديال دوكسون، يعني آه فيه المواد اللي كاينين في الدردك صراحه. آه يا ديكساميتازون، هي كتشوفوا مكتوبه لتحت ديال الاسم ديال الحبوب اللي هما ديكسون، ولتحت مكتوبه ديكساميتازون. هاد ديكساميتازون يعني كاين حتى في دردك. كما قلت لكم الثمن ديالو هو ديال 50 درهم. غير هو راه ماشي هذيك هي الطريقه الصحيحه الصراحه، يعني الا خديتي بهذيك الطريقه غادي يعطيك النتيجه، لكن البنات ماشي بهذيك الطريقه، لانه ما غيجي فين يعطيك النتيجه. انت غتولي المعده ديالك كتحرقك، غدير لك سوء الهضم، ما غتبقاش تهضم لك مزيان. واخا في الاول غادي تكوني عندك فتح في الشهيه وكذا، وغتبقاي تاكلي بالعقل الخضر واليابس وتبقاي تاكلي، لكن من بعد غتلقاي سوء الهضم، غتلقاي الحرقه فيك دائما وما غتعرفيش اشنو هو السبب. يعني ماشي في هذيك الساعه فاش كنتي كتاخدي الحبوب، يعني الا شهر او لا كذا عاد غادي تلقاي داك المشكل هذا. لي نصيحتي انايا كما كنقول لكم دائما البنات، راه اي حاجه كتفتح الشهيه، لاننا كناخذوها يعني مثلا نهار كامل، راه ماشي بحال شي دواء غتاخديه حبه في النهار. ومثلا حبه في النهار يعني شي دواء ديال مثلا المراره او الكلاوي او الطونسيو او، ومازال الا كان كيضر في المعده راه فالطبيب كيخرج لك معاه دواء ديال خاص بالمعده. فما بالك انك كتاخدي مثلا 2 حبات من هذا مور الفطور. وبعض الناس كتكون يعني يلا باديه في الفني مازال ما عطاش المفعول ديالو، كتكون شي وحده كتقول لك انا ما كنقدرش كاع نفطر، يعني تقدر تاكل غير شي حاجه خفيفه تشربو، تما فين غيبدا المعده. فهمتوني يا البنات؟ فهاد الطريقه راه غير صحيحه وغير سليمه، واخا ان هاد الادويه الصراحه حتى هما ماشي شي يعني شي حاجه اللي صحيه، لكن راه الناس كيبغيو يغلاضوا، راه يعني داروا المستحيل باش يغلاضوا، راه ما يعني كلاو. كيقول لك غير الماكله والناس كتغلط، كاين اللي ما كتاكلش بالماكله ما كتغلاضش بالماكله والناس الا ما خداتش شي حاجه اللي غتبان فيها وتزيدها يعني كتكون عندها
عندها نقص. يقدر غير الغده الدرقيه الا كانت عندها، يعني الغده الدرقيه كاين اللي عنده، يعني هي راه فيها 3 الانواع، لكن كاين اللي كتكون عنده ما كتخليش يلاض نهائيا، يعني خصو حتى يزيد بحال هاد المواد عاد يقدر ديك الساعه يزاد فيه الوزن او يبان فيه الوزن. وكيف ما كنقول لكم، المهم الطريقه الصحيحه البنات من بعد بعدا هاد ديكسون هذا راه فيه حتى هو الاصلي. هاد الزبن اللي محطوط دابا راه اصلي، لان فيه ديك الشريطه، يعني الحبوب كتكون فيهم ديك الشريطه، ما كيكونوش كيف اللور كيف القدام، كتكون فيهم هاد الشريطه هادي، فراه هذيك هي ديكسون الاصليه. المهم الثمن ديالها راه 50 درهم. 50 درهم ما كيتجاوزش 50 درهم، بلا ما يضحكوا عليكم التاجيرات ولا لانه كيدخل هو من غانا راه كما كتشوفوا معايا راه كلشي مكتوبه في الكرتونه. كيدخل لكن كيدخل غير بثمن اللي هو قليل، لان تما عند الافارقه رخيص بزاف. المهم الطريقه ديالو كما قلت لكم انكم تخلطوه مع السيرو ديال الرمان، وتبقاو تشربوا منه معلقه ورا الفطور ورا الغدا ورا العشاء، اولا تشدوا العجنه يعني المكسرات وطحنوهم، وتجيبوا 10 ديال الحبات من هاد الديكسون وتدقوه وتخلطوه مع المكسرات، وتخلطوه بشكلاط نوتيلا اولا ذروه ديال الجمل تذوبوها وتخلطوه. ديروا كويرات وبقاو تاخذوا كويره من ورا الفطور، كويره من ورا الغدا، وكويره من ورا العشاء، كويرات اللي يكونوا كبار، وديروهم في الثلاجه في السوبيره، في شي سوبيره ديال الزاج، وغطوا عليهم وديروهم في الثلاجه. هذه هي الطريقه الصحيه ولا الصحيحه، لان هذيك الطريقه اللي قالت السيده خايبه بزاف. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات، كنتمنى نكون انني فدتكم، وما تنساونيش البنات من اللايك، لانني ديما كنصحكم بالحوايج اللي هما مفيدين، يعني الحاجه اللي كضر كنقولها، والحاجه اللي ما كضرش نقولها. وان شاء الله تسمعنوا وتغلاضوا وتزيانوا. واللي عاد دخل القناه ديالي يدير ليا صابوني ويدير ليا لايك. والناس اللي عندي قدام كنشكركم بزاف على المشاهده والمتابعه، يعني ديما متابعيني، شكرا لكم بزاف بزاف. والى اللقاء ان شاء الله مع فيديو جديد، وصفه جديده اللي غتكون صحيه ان شاء الله. المهم هاد ديكسون هادي راه الثمن ديالها 50 درهم البنات، وغير سولوا عليه، راه كاين بزاف عند التاجيرات وكاين عند اللي كيبيعوا الاعشاب، المهم عطار. وشكرا بزاف.